انتم الاخوة اللي خاصها شي حاجة مرحبا. كاينين ثلاثة ضارات وكاينه وحده والده جوج، عندها ذكر ونتوا. هانتوما كما كتشوفوا ثلاثة ضارات، جوج فيهم راه كيولدوا ثلاثة، والاخرى اول ولاده ليها، والاخرى يعني باقا خروفه صغيرة اول ولاده ليها. انا غنصورها لكم. يعني هذه هي الخروفه الصغيرة تنشد لكم. وكاينين جوج فحوله ديال الدمان، كاين جوج فحوله وكاين واحد يلاه في طور نومو، واحد صغير. يلا اللي خاصها شي حاجة مرحبا. سلعه نقية مليحة ديال الدار. هانتوما كما كتشوفوا هادي بالضبط ديك الكحله راها ضارة، يعني كتولد ثلاثة، وديك اللي حداها راه بنتها حتى هي ضارة، يعني راه قريب يولدوا. المهم اللي بغى شي حاجة مرحبا به. هادشي اللي كاين الاخوان، بلا ما نطول في الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.